متزامن، والحالة العامة مثل ما تفضل أخوي الدكتور خالد. بس أنا تعليقا على كلام عبد الحميد، أولا أحب أنوه الكلام اللي قاله يعني جانب الصواب أخوي الفاضل النائب الدكتور خالد. أنا قلت إن مقرر اللجنة اليوم رد على عبد الحميد، بس اللي ما تفضل فيه أخوي الدكتور خالد. تدري يا عبد الحميد إن في ناس بلندن وفي أمريكا وقف العلاج عليهم؟ خالد لا يسميني عبد الحميد أمام الرأي العام، يقول الأخ النائب الفاضل مثل ما أنا أقول أخوي العزيز أخوي الكريم، مو عبد الحميد وأنت. ولما يجي لذكر محمد هايف يقول النائب الفاضل محمد هايف، هذا مو مقبول. أولا يا ريت تستدرك دكتور خالد، أنا دائما أسميك دكتور، أسميك أخوي العزيز أخوي الفاضل، يا ريت بس احنا دكاتره واحنا نواب. قلت انه هو يارك وانتم اخوان، وانا هذا اللي اتمنى. لا بس بستدرك لان احنا على الهواء، يمكن هو ناسي مفكر ان احنا قاعدين اخوان قاعدين. النواب اللي ذكرتهم قلت لهم النائب الفاضل، وانت يعني يمكن لنا حديث في الاستديو ولا كل عبد الحميد انت ارجو انه بس عشان يكون واضح، لان انا لاني مضطر لان ما ودي اقول يا خالد انت قدام. معلش خلينا نرجع لموضوعنا.